تعال تعال، اطبق اطبق. مرقمة دراجتك؟ بيش صارت عليك؟ هاي 2850. منين؟ ها؟ منين؟ رقم بغداد. اي. والشاصي مالتها اخوان. شوف الدبل، باع الديسك، باع الصينية، حتى الصينية ما بيها، بس ما شاء الله حلوة، الله يعمرها. وعمرك حبيبي. سليم، اول ما جبت دراجات مو قلت لك احجز لي وحده؟ ليش سليم؟ ليش تضربني بوبه سليم؟ وين مختفي؟ وين؟ لك هذا منو؟ مشتاق لك. شلونك؟ اخبارك؟ والله مشتاق لك. مبطل انت لو ويانا؟ ويا ارجع ان شاء الله. ها. ما ادري الشركة ايش تريد مني، لو اخذت عنها خليها تعطيني. الحمد لله على السلامة. اي والله الحمد لله. وين وقع؟ شو ما قلت لي؟ دعمتنا هذا القليلات. الاسئلة الله. طتك عاد شي لو لا؟ الحمد لله تعود. حبيبي، بعد يومين كنت تدعمني وحده على كاديلاك. ما اريد قاعد اتبهدل. المهم عجيب، اذا ارجع للشركة دير بالك.